انا بقول له الاعلام حسب الله ونعم الفيك، اقول اسمهم انا مش خايف. شوبير، خالد الغندور، مصطفى يونس، مجدي عبد الغني، كريم حسن شحاتي. يا رب عيالكم تدخل يعني لا يشربوا تشرب نار، امهاتكم كده تشرب نار. معلش بس انا مدرك بس يعني مشاعرك اللي انت حاساها، لكن في النهايه ده مش محسين يا استاذ محمد. في النهايه برضه ما نتمناش. انا مدبوح يا استاذ محمد، انا فاهم، مدبوحه وبنزف، بس يا ام عمرو وهم مش مخلين عندهم دم. مفيش حد برضه يتمنى ان حد ده ابني الوحيد اتقوا الله، حسسونا بكلمه، ده احنا مدبوحين وبننزف وهم مش حاسين ونازلين جزم. بس برضه عمرنا ما نتمنى ان حد يعيش يعني. لا بتمناه. لا انتقديهم من غير ما تتمنى لهم لا يعني بتمناه. لا صعب قوي، صعب قوي ان احنا نتمنى لحد حاجه زي كده. طب ابنه ذنبه ايه طيب؟ يجربوا عشان يدوقوا حرقه الضنا يا استاذ محمد. لا الابن غالي في النهايه. احنا ساكتين سنه وخمس شهور وساكتين ومنقول وهم مش مخليين عندهم دم. طب انا نازلين شتيمه فينا في الاعلام، وخالد الغندور ما وردش الا بورسعيد. معلش في النهايه هم حسب الله ونعم الوكيل، وادوكوا حرقه الضنا بجد. هم زملائنا بس مش يعني خلينا نختلف في الراي بس من غير ما ندعي، من غير ما ندعي عليهم عشان خاطر. والله ساكتين يا استاذ، غصب عننا يا استاذ محمد. فاض بينا والله، بتيجي عمرك جيتي وقلت لك قولي ايه وما تقوليش ايه؟ لا طبعا فاض بينا يا استاذ محمد. بتيجي اهوت وبتطلعي بتتكلمي قدام الناس. فاض بينا يا استاذ محمد، ما حدش حاسس. واحده فاقده ابنها، راجل البيت اللي انا كنت مسؤوله منه، انا وبنتين، مش مخليين عندهم. يقولوا الله يصبرهم، كلمه الله يصبرهم مش قادرين نسمعها من بقهم. معلش، كلمه الله يصبرها ولا يصبر الام. مش قادرين. ربنا فوق موجود يعني. ربنا هيوريهم. هو لا يعني ربنا هو في النهايه والله لازم ربنا هيوريهم. هو ربنا في النهايه هو اللي بيضع كل الاقدار دي. والله لازم ربنا يوريهم. طب انا بس ام كريم، انت كنت من الناس اللي عانت من الاعلام برضه، يعني انا سمعت ان انت مؤخرا حتى كنت بتشتكي لي كده في الفاصل ان اتقال عليكي في برامج كلام قولي لي بقى القصه دي ايه؟ انا كان في روز اليوسف كانت نزلت خبر كده، حطت صورتي انا عليه، خبر مش كويس يعني، مش دي طبعا الاستاذ محمد رشوان حضرتك عارفه كويس. رفعت قضيه عليهم ورحت للجريده ونزلوا لي اعتذار رسمي. اللي حصل بقى معانا تقريبا بيقولوا لي صوره تقريبا أنا روز اليوسف قدمت اعتذار رسمي ليا. احنا قدامنا حتى على الهوا هو على الشاشه الاعتذار. ايوه هو دوت. وطبعا كتبوا لي قصه حياتي كلها، ان انا اساسا ارمله من 5 سنين من زوجة ضابط شرطه يعني. اللي حصل بقى اني يعني كل بقى خدها تجاره في الموضوع دوت، فانا كتبت حاجه كده بسيطه على الموقع بتاعي، اخدها اعلامي بدون ذكر اسماء. على الفيسبوك يعني؟ كتبت ايه؟ دخل على صفحتي. هو جاب حاجه، انا كان ساعتها الاكونت بتاعي مسروق، ودايما انا الاكونت بتاعي بيتسرق من بورسعيد، وبتاع بنت ام عمرو برده، وكلنا هم يعني مستقصديننا ونازلين فينا شتيمه. بس مش لازم من بورسعيد يعني، انا الاكونت بتاعي على طول بيتسرق يعني كل ما. لا يا استاذ محمد، لا في برامج حضرتك بتظهر مين اللي سارق، دايما يكتبوا لي والاعلامي ده كان عامل لها تتبع يا استاذ محمد، والاعلامي ده عامل لها تتبع على صفحته. تمام. تتبع بيتابع صفحتي يعني، بيشوف ايه اللي بينزل. فانا كتبت حاجه خاصه بتعملي في صفحتك يعني عشان خاطر هي بتتكلم يا استاذ محمد. هو اتاخد صفحتي، المهم اتسرقت صفحتي واتكتب عليها حاجه تخص بورسعيد، ان في ماتش هيتلعب. ده الكلام ده من شهر ونص. ما كنتش انت اللي كاتبه؟ لا ما كنتش انا اللي كاتبه. يعني اللي سرق كتب بالظبط حاجه خاصه ببورسعيد، واخدوها على صفحات بورسعيد وادوها للاعلامي دوت. طب اتقال ايه يعني؟ كانت ظهرها هو كان مكتوب ماتش بور فؤاد هيتلعب في الشرقيه، وصلت او الرساله وصلت، ده تحريض. دي جمله كده يعني، جمله كده. مع اني انا بقول انا لو كتبتها مفيش اي لوم عليا، انا ابني مش ميت، انا ابني مقتول. قصاد اللي هم بيعملوه الكلمه اللي انا كتبتها دي ولا حاجه. هو طبعا طلع خادم في عرضني يا استاذ محمد، كابتن احمد شوبير. ظهر الكلمه، ظهر الصفحه بتاعتي كلها، يعني انا لو على الاكونت بتاعي 1000 بيشوفوها، في ملايين بيتفرجوا عليك، فما ينفعش. وبيقول لي بلاش تحريض. مين اللي بيحرض بقى؟ عايزه اقف في الحته دي. مين اللي بيحرض؟ اللي بيحرض اللي جاب ناس من الالتراس مطرودين من سنين واداهم فلوس وراحوا البرنامج وقالوا كلام مش صح، والولد ده جه اعتذر لنا وقال انا مستعد اطلع في اي برنامج اقول الكلام ده. يعني ايه خد فلوس؟ يعني ايه؟ اخد فلوس من البرنامج عشان يقول كلام على مزاجهم. ده في برنامج مين؟ في برنامج الكابتن احمد شوبير. يعني ادى الناس بعد المجزره بحوالي 3 شهور. ايوه في ولد جاله يقول له روايات غلط يعني. ايوه بيحرض على الالتراس وبيقول ان احنا طبيعتنا وافكارنا ان احنا نقتل، وافكار الالتراس كذا وافكار الالتراس كذا، واحنا طبيعتنا يعني شوه الالتراس. عندنا استعداد نجيب قصاد فلوس. والولد جالكم وقال لكم حصل لنا وقال انا مستعد اطلع في اي حته اعتذر لكم. انا اسف يا استاذ محمد، انا اسف. ادي البرامج الاعلاميه اللي استاذ محمد، انا عندي واقعه ربنا